الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات وكفى بالله حسيبا.
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما.
وسبحوا بكرة وأصيلا وسبحوا بكرة بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله وترى الملائكة حافين حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما
فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما الله الصمد لم يلد ولم يلد ولم قل هو الله أحد
हाज़रीन गिरामी आप समाज कर रहे थे कारी हक नवाज सईदी साहब को मुल्तान